بسم الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين المتبعين ديالي؟ ياك لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ ياك نتوما بخير وعلى خير؟ الحمد لله. اليوم ان شاء الله انا غنوريكم واحد الوصفه. انا جينا لهذا الكرم باش ناخذوا واحد الوصفه غنوريها لكم، راها زوينه وغادا تنفعكم اللي عباد الله جراو تعياو وما خلاو فين دواو وما كتبغيش تحيد منهم. هنا هي الثعلبه، التونيه كيقضي عليها هذا الحليب ديال الكرم، ما كيخليهاش بتاتا. دابا نوريكم الوصفه شنو اللي تصبقوا في الاول وشنو اللي تليو في الاخر. في الاخر انا ان شاء الله هانتوما معايا وانا معاكم. انا ان شاء الله غادا نبدا ناخذ وندير في هاد الحكيكات. هما معقمين، راه خديت قريعات عمرتهم. هانتوما ها هي، ها هو الحليب. شوف هاد الحليب كتقطعوه بحال هكا وكديروا في هاد الحكيكات. ما عندكمش باش توصلوا ليه ديك الساعه تخليوه في الثلاجه ولا ديك الساعه ديروه. حنا ما عندنا الكرم هنا، راه عندنا راه موجود. انا غادا نقطع ثاني وحده اخرى نقطع وانا معاكم. ها هي هانتوما، حيت باقي دابا باقي مسكين صغير. هانتوما كنقطع وكنجمع هنا. هاد الحليب راه كيليق بزاف وكيليق للكزيمه وكيليق راه كيليق لهم هاد الحليب. انا كنجمع ان شاء الله وانتم معايا. غنقطع ثاني وحيده اخرى نوريكم كيف كنقطع قريعات عمرتهم. هادي عاد هادي هادو ها هما. بلاتي نحيد ليا هذا. كنقطعو ندير في هاد القريعات هادو ها هما، وانا ملي نعمرهم ان شاء الله غنتلاقاو معاكم. قريعات بلاتي ناخذ وحده اخرى من هنا. هو عندك العينين اللي يكثر فيهم صافي هما اللي يدير، راه ماشي مشكل، راه كيداويو بيه الضفار وكلشي. تبارك الله. انا غادا نزيد شويه اللي الا لقيت راه غنصور معكم، ما لقيتش غادي نزيد. يلا سيدي. انا رجعت عندكم ثاني. السلام عليكم. رجعت عندكم من بعد ما جبت هذا الكرم. ها هو هانتوما هذا الحليب ديال الكرم. غنوريكم كيفاش ديروا ليه اختي. نوريكم كيفاش ديروا التونيه هذه. اش عندي دابا؟ عندي السودانيه، ها هي السودانيه، وعندي الصابون البلدي. هاد المغرفه هي عندي قديمه، هي اللي غنوريكم بها. كانت عندي واحد المونيكا ولا ما عرفتش فين درتها. دابا غادي نشدوا هاد الحليب. انا جبت هاد القريعات هما فيهم الحليب. هانتوما ها هو هاد الحليب ديال الكرم اللي قلنا اللي لقطت قبيله، راك شفتوني كنحيد فيه. ها هو لا بقى شويه بحال كيروب. ها هو انا عمرت هاد القريعات هما بجوج. هانتوما كتشوفوا كيفاش داير. نوري لكم في هاد البيضه هذه. ها هو شفتوا نديرو هنايا. دابا حنا عندنا هذه كنقولوا ليه الحسكه. هي كتلصق. دابا الا بغيتو تلقاوها، انا نتفتها من هنا من حدا الدار. الا بغيتو تلقاوها كتلقاوها في الغلم، في ديك البطانه ديال الغلم في الدزه. فملي كالغلم ملي كتكون سارحه كتلصق فيها هذه كنقولوا حنا الحسكه. كينقيوها العيالات ملي يبغيو يشغلوا يبغيو، وكتكون لاصقه في الغلم بزاف. هذه هي اللي غادي نقادو بها العمليه ديالنا اللي غادي نصايبو. غادي نشدو هذه الحسكه بحال هكا باش ما نديروش حنا شي حاجه فيها
كنشدوا هاد الحسكه بحال هكا، كنشرطوا بهاد البلاصه هي اللي فيها التونيه، كديروا لها بحال هكا. هانتوما كيفاش كتشرط هادي، شفتوا كتشرطوها بحال هكا راه ماضيه، باش ما ديروش لا زوار ولا ديروا لها شي حاجه تكون فيها شي سم ولا شي حاجه. مثلا هذا هو الراس ديال بنادم، هو هذا الراس ديالنا كاينه فيه التونيه، هذا هو الراس كاينه فيه التونيه، كنديروا لها بحال هذا الشكل. هانتوما شوفوا هذه شحال ماضيه، راه بحال هكا كتشرط، بحال كتشرطوها، تشرطوا هاد البلاصه كتوصل حتى للزغب اللي واكله ديك الثعلبه، هذيك التونيه الله يخليها بالطفله. صافي غنديروا بحال هكا، غنشدوا هاد الصابون البلدي، ها هو الصابون البلدي راه موجود، كاين موجود الصابون البلدي. غنطليوه ليه بحال هاد الشكل هكا، كنطليو هذه هي بلاصه التونيه، كنطليو لها الصابون البلدي بحال هكا. هذه هي البلاصه اللي كيطيح لينا منها الشعر، كندهنوها بحال هكا بالصابون البلدي. دابا بعد ما شرطناها دهناها بالصابون البلدي، كناخذوا السودانيه، هاهي السودانيه كنديروا ليها بحال هكا، كنديروا ليها بحال هكا السودانيه، وكنحكوها عليها بحال هذا الشكل هكا، بحال هكا كتمشي تدريجيا تحك عليها كلها بحال هكا على ديك البلاصه ديال التونيه. هذا الشعر راه كاين هنا والبلاصه تتحد مزيان. ملي تحكوها عليها بحال هكا مزيان، تحكوها مزيان، كتخلي واحد 5 دقائق، خلينا واحد 5 دقائق. حنا غادي نمسحوها نحيدوها، ها هي غنحيدوها. غسلوها نتوما كاع، غسلوها كاع كلها تغسل بحال هكا، تغسل اختي بحال هكا، كيتنشف هاد البلاصه ديالها بحال هكا مزيان، تنشف مزيان مزيان بحال هكا تنشفوها. عاده باش ناخذوا حنا هاد الحليب، ها هو عرفتوا الحليب ديال الكرم، ها هو كناخذوا منها بحال هكا هادي. بسم الله، كناخذوا هذا الحليب بحال هكا، كنقطروه عليها بحال هكا. هانتوما كنقطروا على ديك البلاصه بحال هكا، كنقطروا عليها بحال هكا، نعصروا هذه بحال هكا، كتعصر كيدوز منها الحليب، كنقطروا عليها بحال هكا. غناخذوا واحد الفرانيس اخرى حتى هي يكون هنا، الشمعيه حتى المسح داير باش نقطع، كنديروا ليه بحال هذا الشكل. دابا راه دايره انا في يدي، درت عا هاد اللي قالت ما لقيتش اخرين، درت عا ديال البلاستيك. غنوريكم شويه. هانتوما دابا نديروا عليها بحال هكا، نزيدوا شويه الحليب من هنا، كنشدوها بحال هكا. هذا هو الحليب، ها هو شنو كنديروا ليها بحال هكا الحليب. بليصه ها هي داويو هذا الحليب هذا ديال الكرم، ديال الكرموس. شي يقول لي الكرموس، شي يقول لي القران، شي يقول لي كله واش كيفاش كيسميه. دابا حنا داويناها بحال هكا، داويناها خلينا فيها هذا، كنخليوه عليها، كنخليو عليه شويه كيجمد، هو تيكرم، تيكرم. ملي تيكرم كنخليوه تا دوز عليه، واخا تخليه يبات حتى الغد، وعاد تغسلوه وتعاودوا العمليه بحال اللي وريتكم. الصابون البلدي ديروا السودانيه، نتبعوا الحليب، صافي قضينا على باباها مشات. هذه راه ما تبقاش التونيه، راه بالمجرد التونيه ما تبقاش عندكم التونيه. ايوا هذا هو الفيديو اللي وريتكم، هو هذا. حنا نعتنا بهذا المغط، نعتنا بها. واخا يشيط لكم هذا الحليب، هذا الحليب يبقى عندنا، غنديروه في الثلاجه، راه ما كيخسرش. نديروه في الثلاجه غير لتحت وخليوه، تبقاو تصايبوا منه، تصايبوا منه حالة ما اذا تمشي عليكم هذيك، تمشي ديك التونيه تمشي بحالاتها، نقضيو عليها بهذا الحليب، ديروه في الثلاجه. والسلام عليكم، ونتمنىكم ان شاء الله تصاوبوا هذا الفيديو ويفيدكم ان شاء الله، يفيدكم هذه الوصفه، بغيت تفيدكم ان شاء الله، باش ما تبقاوش مقلقين. راه هي صعيبه الا جات في الراس ولا كيولي بالك مقلق. يلا والسلام عليكم.